السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جيت نشارك معكم هاد الجليليبه اللي كنخدم ديال لاله رشيده من امريكا. كنقول لها ان شاء الله توجد لك الجليليبه ديالك في الوقت اللي بغيتي. المهم كنعتذر على الصداع لانه انا حدا الشارع، انا حاجة على الشارع، فكنعتذر على الضجيج. المهم بغيت نقول لكم عواشركم مبروكه، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة يا ربي. البنات بغيت غير نشارك معكم واحد المعلومة. لاحظت بزاف ديال البنات كنعرف كيخدموا الراندا، كيسالي ليهم الخيط كيكملوا كيبداو من هنا. عمرك ما تحطي الخيط وتخدمي عليه، ديما نطلعو مع الثوب، يتدفن في الثوب دائما. الا دفنتيه في الثوب غتجيك الخدمة نقية ومفينيه بحال هكا. شفتوا كما شفتوا دابا انا راه ما تندفنش الخيط في الخدمة، كندفنو في الثوب باش تجي الخدمة مفينيه ونقيه. المهم هذه ملاحظة ومعلومه، حيت انا كيخدموا معايا البنات وكيديروها بزاف، وبغيت نقولها لهم من هنايا وكاع الناس اللي كيديروا بحال هكا. راه الا بغيتي الخدمة تجيك نقية خاصك ضروري تدفني الخيط في الثوب، ما تدفنيش في وسط الخدمة. وثاني حاجة بغيت نقول لكم شكرا لكم، شكرا لكم بزاف الناس اللي عيطوا عليا. لاله حنان كيما وصلاتك الجليليبه ديالك وفرحتي بها، الله يفرحك ديما يا ربي. لاله سناء، لاله امينه، لاله حليمة، كنقول لك شكرا لكم بزاف على الدعوات ديالكم، على الكلمات الزوينة اللي خليتو ليا. راه راس على تاج على راسي هاد الهضرة ديالكم، تاج فوق راسي والله. الا فرحت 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 بزاف بهذيك الهضرة اللي خليتو ليا وديك الميساجات اللي وصلوني، والله حتى فرحت بهم. ما نقولش لكم قد حقي في الدنيا، فرحت بهم اللهم لك الحمد. راه ملي كتصيفطي شي جليليبه راه كنكون انايا متاكدة انه خدمتي زوينة ونقيه، ولكن ملي كنصيفطها كنبقى مخلوعه شنو غتكون ردة الفعل ديال الكليانه، واش غتعجبها، واش غتجيها مزيانه، واش غترتاح فيها. فاللهم لك الحمد. لهلا يحاشمنا مع اي واحد، مع كلياناتي، مع المتتبعات ديالي، لهلا يحاشمنا. البنات اليوم بغيت نطلبكم واحد الطلبة الا كان ممكن، دعوا لي مع ولدي، دعوا لي مع ولدي بالشفاء العاجل يا ربي. كان عنده اليوم الحصة ديال الدواء ودوز الدواء الحمد لله، اللهم لك الحمد، وتمحن مسكين والله يشافي وشافي كاع الوليدات الصغار. انا كان كيبقاو فيا الوليدات الصغار اللي كيما يكونوا مرض كيحطموني. فيما كنمشي l'hôpital ديال فين كيكون ينعس ولدي نشوف هذوك الوليدات تنتألم بزاف، ما تنقدرش نحبس دموعي، ما كنقدرش نصبر قسما بالله الا كنتألم بزاف. فبغيتكم تدعيو معاه، بغيتكم تدعيو معاه. عنده واحد les radios غيديرهم وكنتمنى يخرجوا ليه مزيانين ويقولوا لي راه صافي صافي ما يبقاش يدير هاد الدواء. الله يحفظكم، دعيو معاه ودعيو مع كاع الناس اللي مرض يا ربي يخرج لي هاد الراديو مزيان ويقولوا لي صافي يحبس الدواء. وحق الله اكثر حاجة وليت نتمناها هي الصحيحة، هي الصحيحة. حتى حاجة ما بقات كتبان ليا، كلشي رخيص، كلشي ساهل، كلشي ساهل الا الصحة. الصحة ديال والديكم، ديال وليداتكم. لهلا يضر اي واحد في الكبده ديالو، لهلا يضركم في وليداتكم. والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا، وشكرا لكم بزاف. وما تنساونيش من تعاليق زوينة، واللي ما قدرش يخلي تعليق يدعي معاه، يقول ليه الله يشافيك وليدي، راه هادي غيستجب لكم الله اكيد. ونلقاكم الفيديو الجاي ان شاء الله.